كأنه في عنا وجوه جديدة اليوم. أنا معجبة كتير بحضرتك. إذا بتحبي فيكي تبقي ضيفتي اليوم، ما في مشكلة. أنا بدي خاطر هي المخاطرة دهان، بدي أعمل هالشي، كل شي رح يكون مثل ما حكينا. وجوهكم لازم تضحك وتضوي مثل القمر. لك عم يحارب الشيطان. في حدا مات مشان أنا أعيش، ولهيك لازم أعمل هالشي، ما لازم يكون مات على الفاضي. ليش عم تبكي؟ لساتها صغيرة. خدوا هي، حبسوها بالغرفة. كوركوت.